الاول كانوا صحابي. بعد كده يعني لما انا اتعاملت مع الزبون نفسه، طب انا الرقم هو مثلا ما طلعتش كارت ولا عملت يعني بتاع، فاهمني؟ تمام. عشان في الاخر قصاد العيله انا لسه مبتدئ. مظبوط. يعني انا لو ركزت على الفوتوشوب فين مذاكرتك؟ اه. وانا حاليا في تانية ثانوي. فمش فاهمني؟ عايز تعمل كارت شخصي او مش عايز تعمل حاجه يعني تخش في المجال قوي ان انت بتسوق لنفسك فيها، كنت بتعتمد بس على علشان العلاقات ما والتعامل المباشر. بس اللي انا من كده اهو انا في الاساس يعني انا عارف شويه. حلو. اللي كنت حابب ما عايز اتعلم الالستريتور برضك، وعايز برضك التاتشات بتاعت الفوتوشوب شويه علشان ابقى قامته تمام يعني. بص، عشان برضو في حاجة مهمة جدا عشان الناس ما تفهمش غلط، احنا في خلال الكورس ده هناخد فوتوشوب. الفوتوشوب لا غنى عنه، مهم جدا في موضوع الايديت على الصور، وموضوع القص، وموضوع قص الشادو، وموضوع ان انا ممكن اعمل ريتاتش عليه خفيف قبل ما اخد الصورة احطها في الاستيليتور. لا، احنا هنشتغل فوتوشوب برضو، بس انا بتكلم على المنتج النهائي اللي احنا هنطلعه من خلال الاستيليتور. من البدايه احنا هنعمل مساحه العمل بتاعتنا على الاستيليتور، والشغلنا كله هيبقى على الاستيليتور. الفوتوشوب هنلجا له في الحاجات اللي احنا محتاجين نعملها على الفوتوشوب، الاستيليتور ما بيعملهاش، وبعد كده بنرجعها تاني على الفوتوشوب. هنعرف تريكات ازاي تاخد الصوره تقصها ازاي تاخد تقص الشادو بتاعها كمان وتاخده على الاستيليتور. حابب تعمل التصميم كله على الفوتوشوب، هعرفك برضو ازاي تعمله كله على الفوتوشوب. بس انا عايز اعلمك الاستيليتور بحيث ان انت تقدر تعمل شغل في المطبوعات يطلع بجوده كويسه، يطلع بجوده عاليه، ما يبقاش فيه بكسله، ما يبقاش فيه حاجه. انت نفسك لما تبعت للمطبعه او للمكان شغلك باي اي غير لما تبعته بجي بي جي عاديه او بتي اي اف حتى او باي حاجه تانية. تبعته بي دي اف بالليرات بتاعته لو هو العميل مثلا خده منك او المطبعه وعايز يغير في حاجه في اللون، في الكتابه، في حاجه يقدر برضو يشتغل عليه. زائد ان انت هتاخد تريكات كمان في استخدامها، يعني الاستيليتور نفسه هو اللي بنعملها من خلال الاستيليتور. وانا اكون شاكر ليك. ربنا يخليك. انا اتشرف ان الناس اللي بتبقى متدربه معايا كلها يبقوا ناس محترفه، والناس تشاور عليهم تقول الناس دي ناس ما شاء الله عليهم محترفين وشغلهم حلو جدا، وشغلهم يعني من ضمن الحاجات اللي مشجعاني جدا ان انا اعلم الناس ان كان المطابع لما بتيجي تشتغل معايا عن طريق وسيط، ما كانش بقى التعامل مباشر. العميل مثلا ياخد مني الشغل ويروح للمطبعه فيقول له عرفني عن الراجل ده عشان خاطر انا عايز ابعت له كل شغل، انا عايز الشغل كله يطلع من عند الراجل ده. ليه؟ لان هو بيشوف حاجه جايه له ما بيتعبش فيها. تصميم اللي بياخده بيدخله على حاجه اسمها بقى هنعرفها من خلال الكورس فصل الزنكات او السي تي بي. السي تي بي ده اللي هو بيفصل الزنكات قبل ما يدخلها للمطبعه، فبيجي له الحاجه متظبطه، نسب الالوان متظبطه، ما بيبقاش في حاجه الالوان منها تبقى محروقه شويه، الالوان تبقى غامقه، تبقى مش عارف ايه، تطلع الوان مختلفه. لا، بيطلع الحاجه مظبوط. فانا حابب ان الناس ان شاء الله كلها تبقى اللي هيتدربوا معانا باذن الله يبقى كلهم عندهم خلفيه كويسه ويقدروا يطلعوا شغل كويس. الناس كلها تبقى حابه تشتغل معاها. طيب ناخد بعد كده. اتفضلي يا ملك. الكورس ده ان شاء الله هيبقى من الصفر لحد الاحتراف. هو الكورس ده انا حابب الناس اللي تدخل معايا تكون عندها خلفيه عن الادوات، خلفيه في استخدام الادوات، لان مش هشرح الادوات. وادوات الفوتوشوب فقط. مثلا انا هقول لك ان انا عارفه الادوات كويس جدا، مش هقول لك ان انا صممت او عملت، بس هل انا كده هينفع اخد الكورس معاكم لحد الاحتراف؟ هو انت طالما بتعرفي تستخدمي الادوات يبقى انت هتقدري تستوعبي معانا اسرع. هي الفكره كلها لو حد لسه مبتدئ وما ما يعرفش مثلا بيستخدم الادوات ازاي، هو يقدر يدخل على اليوتيوب وياخد كورس. في كورس بيبقى مدته ساعتين، يقدر ياخد الكورس ده ويعرف بس الادوات بتستخدم ازاي، عشان لما اجي اشرح واقول مثلا احنا هنا هنعمل بالبين تول كذا، فهو مش محتاج اشرح له البين تول دي بتعمل ايه وبتجيبها ازاي والكلام ده. الكليبنج ماسك ما اقعدش اقول له مثلا هتعمل ازاي الكليبنج ماسك والكلام ده، هو عارف عنده خلفيه، بس هو بيشوفني وانا بشرح خلاص هو بيقدر يستخدم الاداه دي بعد. ولو انت حابه تبقى معانا حتى لو انت مش برضو ما عندكيش خلفيه عن الادوات، زي ما قلت لك، يا اما تسمعي الفيديو على اليوتيوب، يا اما تبقى انت معانا بتحضري الكورس المسجل. انا كده كده يعني هيبقى انت معانا لايف، وهيبقى فيه الكورس نفسه الفيديو نفسه مسجل، تقدري ترجعي ليه تاني بعد الايه، بعد الكورس، بعد اللايف يعني. الستريتور هيبقى فوتوشوب والستريتور وشويه ان ديزاين، وهيبقى فيه مطبوعات وشويه سوشيال ميديا. متشكره جدا لحضرتك يا باشمهندس. العفو، تحت امرك يا ملك. اللي بعد كده كان بسنت. اتفضلي يا بسنت. ازي حضرتك؟ الحمد لله تمام. اهلا بيك يا بسنت. اهلا بيك. اهلا بيك. انا بدات في المجال، يعني ابتديت اخد الكورسات بتاعت الجرافيك من بدايه من 2019. بدات فوتوشوب وانستريتور وديزاين مع بعض، كان في الثقافه الروسي.
حلو. بعد كده يعني حوالي سنة أو سنتين ابتديت آخد برضو أفتر إفكت وبريمير. في خلال بقى السنين دي كلها طبعا أنا بتفرج على أكتر من مهندس طبعا، أو أكتر من قناة على اليوتيوب. حلو. وبنفذ معاهم برضو وانا اوريدي عندي بورتفوليو على البيهانس. ممتاز. في كل حاجه بقى، في كل حاجه، في سوشيال ميديا وفي دمج. شفته انا ساعات بالمناسبة. كنت بعمل حضرتك شفته. تمام. و كنت بعمل لوجوهات، بس يعني انا في اللوجوهات مش قوي بصراحه، وانا حابه اكتر السوشيال ميديا، اكتر حاجه انا حاباها. وبرضه عملت فلاير يعني كذا فلاير قبل كده، بس انا يمكن اكتر حاجه بعمل لها اكتر السوشيال ميديا. حلو. ما انا طبعا يعني الوقت ده طبعا انا بقدم كتير يعني على وظائف وكده، يعني حتى بقدم تدريب، بس كل ما حد يقول لي تمام بعد كده ما اعرفش ليه مش بيتكلموا بصراحه يعني برغم ان هو تدريب. وبرضه بقدم برضه في شركات تانية بتبقى طالبه يعني من زيرو خبره، وبقدم برضه مش عارفه ايه السبب. يعني انت بتقدمي في انترنرشيب وبرضه ما بيقبلوش؟ وفي حاجات يعني كان لسه في يعني شركتين من قريب وجنبي عندي في المنطقه، وبعت على لينكد ان وتمام، وبعد كده لقيته ما تواصلش معايا تاني، مش عارفه ايه السبب. ولسه كان لسه الاسبوع اللي فات برضو كنت مقدمه ورحت عملت انترفيو. قالت لي انت ممكن تبقي جونيور او ممكن تبقي برضو تدريب. فقالت انا هكلمك يعني الاربع الخميس اللي هو اللي فات ده على طول. طبعا النهارده اول حد ولغايه دلوقتي ما اتكلمتش. فهو كده خلاص الموضوع بان ان هو كده خلاص يعني. طيب انت اشتغلتي الفترة اللي اشتغلتيها قد ايه؟ بس انت عذرا لقطع كلامك، الفترة اللي اشتغلتيها قد ايه في المجال بايدك؟ لا انا ما يعني انا من اول 2019 وانا بقى ابتديت اشوف توتوريالز كتير واتابع قنوات كتير. لكن ما يعني اشتغلتيش بشكل فعلي في المجال، يعني ما اشتغلتيش الحاجه في شركات الوحيده اللي او؟ انا اشتغلت فريلانسر، وكانت مده قصيره. يعني كان اللي كنت بتعامل معاها حصل لها ظرف اصلا، هي كانت عايشه في السعوديه، بس حصل يعني هي قالت لي حصل لها ظرف ما اعرفش ايه المشكله اللي حصلت عندها، فقالت لي انا مش هقدر اكمل. امم. فدي الحاجه الوحيده اللي كانت فريلانسر. بس امم. انا بقى طول الوقت ده عماله انا بقعد اتفرج، بقعد انا بعمل مشاريع وهميه. حتى لما باجي اقدم في الشركات ويقولوا لي يعني في دايما سؤال مكرر كده، يقولوا لي ايش ضمني ان ده شغلك يعني. تخيل انت بص، يعني تبقى هو في قاعد مجالنا. تعبان يقول لك ايه شو ده. في شركات تانية تطلب منك تيست مثلا، في ايوه، شركات بالظبط. تانية بص، هو فالموضوع في برضه مجالنا ده انا للاسف في ناس كتير بتسرق فعلا، ده حقيقي، وبياخدوا التصميمات وينسبوها لنفسهم. فده يعني ده طبيعي ان هو يسألك السؤال ده. بس زي ما انت قلت دلوقتي، خلاص تقدر تعمل لي تيست، تقدر تديني التاسك وانا اعمله. انا لما كنت بشغل ناس معايا كنت بديله التاسك الاول واخليه يعمله واشوف هيعمله ازاي وفي قد ايه، وعلى اساسه بوظفه. طلب مني برضو كان حد شركة برضو من يعني مش عارفة من سنة أو دي بالظبط. المهم كان طالبين كومباني بروفايل وعملت الانترفيو عن طريق زوم. حلو. برضو قالت لي يعني الفكرة جات لك منين ومش عارف ايه، يعني كذا سؤال وكده. امم. وحتى قالت لي يعني في مصريين كتير قوي عاملين يقدموا، الافات بيقدموا. امم. ما اعرفش ان عندها مشكله كان مع المصريين ولا ايه، انا مش ده هي ايه جنسيتها ايه؟ هي المفروض ان هي مصريه، بس هي يعني هي تقريبا عايشه بره. اه. يعني حتى اللكنه بتاعتها مش مصريه قوي، يعني هي عايشه اصلا. الشركه المفروض ان هي مالتي ناشونال تقريبا يعني. ف طيب. مش عارفه بعد كده ما اتكلمتش برضه، فانا مش عارفه ده حظ ولا ده ايه، انا مش عارفه. يعني انا اكتر من مره والله فكرت ان انا خلاص انا همشي من المجال ده. لا لا اكتر لا، من بص، مره. زي ما عارفه زياد قال جات لي حاله ذعر واحباط. وانا يعني انا كمان مش صغيره، انا 33 سنه، يعني مش لسه العمر كليه كله. مثلا او صغير يعني. فالموضوع هقول لك على صعب. حاجة، زياد كان بيحكي من شوية ان هو قعد سنة ونص بس بيتدرب، وبعد كده جاله اول شغل. فمش معنى ان انت ما جالكيش شغل يبقى انت كده تسيبي المجال او تشوفي حاجة تانية او تيأسي او تحبطي او الكلام ده.
ومش معنى ان انت برضو سنك كبير تقولي لا ده انا كده فاتني القطر، وفي ناس كتير سبقاني في المجال وفي ناس قديمة. لا مش شرط، في ناس بادئه متأخر، ممكن الناس اللي بادئه متأخر دي شغلهم يبقى احسن من الناس اللي بقالها كتير سنين في المجال. الفكرة كلها في ايه والعامل في ايه؟ الفكرة كلها في العزيمة والإصرار اللي عندك. طالما انت عندك عزيمة وإصرار هتقدر تطلع شغل كويس. تاني حاجة، الحاجة المهمة جدا ان انا اقدر اقدمها لكم ان شاء الله في الكورس ده، ان انت هتحتكي بخبرات وبحاجات كانت على مدار 20 سنة في مجال رحلتي كله. فهتقدري يعني تعرفي السوق بيحتاج ايه، او ايه المطلوب، او ايه المطلوب في سوق العمل بالظبط. دي اول حاجه. تاني حاجه ان انا عندي سيشن هيبقى فيه ان شاء الله في خلال الكورس ده، سيشن بشرح لكم ازاي تعمل بيهانس بتاعك بطريقه احترافيه، تعمل بورتفوليو كويس ليك، ازاي تقدر تقدم في شغل، ازاي تقدر تقدم على شغل سواء على لينكد ان او على الفيسبوك، ازاي تشوف الشركه اللي انت محتاجها تقدم ازاي على شغل فيها. الحاجه المهمه جدا ان انت لازم تتعبي شويه في ان انت تعملي شغل كويس. لازم تاخدي وقتك في التصميم، ما تستعجليش وانت بتعملي التصميم عشان التصميم يطلع بشكل احترافي. لما انت تقدمي لما تقدمي البورتفوليو بتاعك بشغل موجود، انت طبعا هتختاري من الشغل بتاعك كله افضل شغل وتعرضيه في البورتفوليو بتاعك. خلاص انت ان شاء الله كده بدأتي بداية كويسة على اول الطريق. هي الفكرة ان انا مش عارفة هي المشكلة عندي في ايه. يعني انا كنت لسه برضو واخدة كورس مع مهندس وسيم شبانة، مش عارفة حضرتك عارفه ولا لا. خدت السوشيال ميديا برضو، اللي هو المفروض ان هو مستوى متقدم شوية. تمام. اتعلمنا برضو حاجات تبع الظل والاضاءة، فانا بعمل كل حاجة بس انا مش عارفة ايه اللي ناقص عندي. بص، مش قادرة اعرف. حد بيقول لي انت عندك مشكلة في الحتة دي. بص هقول لك على حاجة. اللي اتعلم حاجة ومارسها مش هيجي زي اللي حد مجرد انه اتعلم بس وبيعرف يعمل الحاجة دي. الممارسة مرة في مرة في مرة بتخلي مستواك يعلى. المرة دي انا ظبطت الظل الى حد ما بنسبة 10%، المرة الجاية لا هظبطه بنسبة 20%، المرة اللي بعدها هنظبطه بنسبة 30%. يعني هنا يحضرني قصة بدر دياب، لو انتوا تعرفوا بدر دياب، وهو بيحكي عن بدايته في مجال التصميم وايه اللي خلاه بقى مصمم شاطر دلوقتي بيعمل فيجوالز من احسن الفيجوالز اللي ممكن تشوفيها. لان هو لما بدأ في المجال كان هو شغال في استوديو، والاستوديو ده هم بيطلبوا منه، كان الاستوديو اللي هو شغال فيه بيطلب منه ان هو يقص، يعني هو يقص بس صور. الكلام ده طبعا من 10 15 سنة او يمكن اكتر. فهو مطلوب منه بس ان هو يقص، فطول النهار هو قاعد على الفوتوشوب يجي له الصور يقصها. فاتمرس على الاداه ديت، بقت اداه البين تول اللي هي بعبع بالنسبه لناس كتير، وهي مش بعبع خالص، وهي اداه سهله جدا، بس هو احنا اللي بنخاف منها. لكن احنا عشان ما اتدربناش عليها كتير او ما استخدمناش كتير فبنخاف منها. فهو بقى شاطر في الحته دي، بقى شاطر جدا في القص. دلوقتي اتفرجي على شغله في الدمج، في المانيبيليشن، في الفيجوالز اللي بيعملها. هو دلوقتي ما بقاش يشتغل على او مش بيشتغل بالفوتوشوب، لا هو بيشتغل بيعمل على تقريبا على السينما 4 دي او على برامج 3 دي يعني. فبيعمل حاجات فيجوالز من الزيرو، هو اللي بيكريت الفيجوالز كامله، هو اللي بيعمل. لو دخلت على صفحته اسمه بدر دياب، لو دخلت على صفحته هتلاقوا حاجات تحفه. وهو ليه تقريبا حساب على ارت ستيشن، مش متذكر ارت ستيشن ولا ايه، المهم ان هو موجود برده كل ده في صفحته على الفيسبوك، هتلاقوا عنده حاجات تحفه. فالفكره ان هو اتمرس على اداه البين تول فقدر يطلع منها شغل كويس جدا. فهي الفكره كلها، انا دلوقتي لما اسالك يا بسنت انت بتعرفي تسوقي عربيه ولا لا، هتقولي لي انا ما بعرفش. طب انت سوقتي كام مره في حياتك عشان تحكمي على نفسك؟ لا والله انا ما ركبتش عربيه اصلا. طب ليه حكمت على نفسك ان انت ما بتعرفيش تسوقي؟ طب جربي سوقي الاول وبعد كده احكمي على نفسك. مره في الثانيه، المره الاولانيه العربيه هتبطل منك، المره الثانيه العربيه هتتحرك شويه، المره الثالثه، المره الرابعه، وهكذا. هيبقى الموضوع بالنسبه لك حاجه خلاص لا اراديه، بتقدري تسوقي العربيه وتمشي بيها في الطريق من غير ما تركزي في السواقه وازاي وبتدوسي على ايه الاول وبتدوسي على ايه. وكذلك اي مجال، فمجال التصميم هيبقى بالنسبه لك خلاص سهل. انت مثلا دلوقتي ما عندكيش فرصه ان انت تشتغلي او عشان تتدربي اكتر، اعملي شغل وهمي زي ما انت قلتي واعملي شغل كتير. جالك فرصه ان انت تتدربي انترنشيب في مكان، والمكان ده فيه ناس محترفه وهيعلموكي، مفيش مشكله اتدربي. ممكن يبقى الموضوع ده بالنسبه لك صعب، لان ايه، الشركات مش عايزه حد يتدرب، هي عايزه حد يشتغل على طول يطلع لهم شغل.
هتلاقي الموضوع بالنسبه لك صعب في الاول، لكن بعد كده هتلاقي الايه مره في مره في مره الموضوع بقى اسهل. تمام. بس بالنسبه للاي اي ده لازم نتعلمه طبعا، صح؟ ما تتعلموش دلوقتي، اتعلمي الاول مجال التصميم الجرافيك وبعد كده بتعلمي المجال الاي اي. بس مش شرط ان انت تتعلميه المجال الاي اي. عشان برضو اللغط اللي حاصل اليومين دول على مجال الاي اي. مجال الاي اي انا اقدر دلوقتي ان انا اتمكن في المجال بتاعي، عشان لما انا اشتغل على الاي اي ما يبقاش هو بالنسبه لي حاجه يعني انا ما اخدوش ان هو عدو ليا، ان هو هيقعدني في البيت. لا، لو انا اتمكنت في مجالي اقدر اوظف الاي اي ليا، اقدر اوظف الاي اي ان انا اقدر اطلع بيه شغل احترافي بناء على المعلومات والحاجات اللي انا واخدها والشغل اللي انا عارفه قبل كده. خلاص انا اقدر اطلع بعد كده من الاي اي شغل كويس، لان الاي اي مجرد انت بتديله انت العناصر. هو الاي اي مش هتيجي تقول له انا عايز تصميم كذا هو يعمله لك من الصفر يعني انت بتكتب له الفكره اللي انت عايزها وهو بيطلع لك وما بتطلعش بالجوده اللي انت عايزاها. شكلها تحفه بصراحه. بس شكلها تحفه واحنا كلنا انبهرنا بيها، بس مش برضو الجوده اللي احنا عايزينها. هو الاي اي هيبقى ممتاز جدا وهياخد يعني هياخد فعلا مكان مصممين كتير، بس مش في الفتره القريبه. يعني ممكن مثلا، يعني كان في حد بيتكلم على كلاب هاوس من كام يوم كده، بيقول لك 2035 على ما يبدا الاي اي هو اللي يبقى ايه متصدر بقى. وده طبيعي وده متوقع. احنا بالنسبه لنا يعني زي ما شرحنا من شويه ان في ناس كانت بتصور بالكاميرا، بيقف في الطياره يصور الفيو من فوق. دلوقتي بقى الدرون هو اللي بيصور. فاحنا مجالنا بيعتمد بالاساس على الابداع. انا لو انا شغلي فيه ابداع وبعرف اطلع، انا دلوقتي ربنا سبحانه وتعالى فضلني على سائر المخلوقات بالعقل. لو انا عقلي ده بيعرف يطلع حاجات ابداعيه، خيالي فيها واسع وبقدر اطلع حاجات تحفه، خلاص انا مش هتاثر لا بالاي اي ولا بغير الاي اي. فكل الفكره اللي احنا محتاجينها ان احنا ندرب نفسنا اكتر على المجال ونعرف نطلع شغل احترافي، عشان بالنسبه لنا الاي اي ما ياخدش مكاننا، بالعكس يبقى احنا اللي بنوظف الاي اي لصالحنا. فان شاء الله باذن الله في خلال الكورس ده ريم يا بسنت هتقدري برضو تعرفي اجابات على التساؤلات اللي انت سالتيها، وهتقدري ازاي تعرفي برضو تتخطي مشكله ان انت ما بتعرفيش تطلعي شغل كويس، او ان انت عايزه تطلعي شغل احترافي، وان ازاي ان انت عايزه تقدمي على شغل. كل ده هيبقى موجود من خلال الكورس. طيب تابعينا يا بسنت، نشوف بعد كده حسين. العفو يا بسنت. حسين ابو محسن بقاله فتره، اتفضل يا حسين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اهلا بيك يا حسين. كيف حالك؟ الحمد لله بخير، نورتنا. الله يسعدك. الله يبارك فيك. أنا خلصت دبلوم مالتي ميديا واشتغلت في السوشيال ميديا. تعلمت طبعا في الكلية الأدوات والشغلات هذه، تمام. أدوات تصميم الشعار، سوشيال ميديا، أدوات كل شيء. يعني أنت عارف أكيد الكليات بتعلم الأدوات في كل المجالات. حلو جدا. تمام. تمام. يعني تقريبا سنة اشتغلت سوشيال ميديا فقط تقريبا. تمام. اشتغلت سوشيال ميديا احترفتها الحمد لله. يعني عملت مشاريع كتير الحمد لله. جوا وبرا زي ما بيقولوا. حلو. اشتغلت حاجات حلوه الحمد لله. الحمد لكن لله. الان القصه عندي. انت بقالك كام سنه يا حسين؟ معلش، بقالك كام سنه متخرج من الكليه؟ يعني تقريبا سنه. بقالك سنه. حلو جدا. تمام. بس يعني مش متخرج ضايل علي 24 ساعه بسبب الظروف والشغل وهيك. مفيش مشكله. فأجلهم شوي. تمام. طيب بقالك قد ايه في سوق العمل؟ يعني اشتغلت بقالك قد ايه؟ تقريبا ما يقارب سنه. انا احترفت الان، او يعني الحمد لله شغلي في تصميم السوشيال ميديا والدمج والحاجات هذه، توزيع الاضاءه والظل والشغلات هذه كلها الحمد لله ممتاز. وشريت قبل كورس نور ديزاين الحمد لله يعني ما شاء الله، ممتاز جدا. لكن مشكلتي الان مع الهويه البصريه، الشعارات، هذا كله نفسي اتعلمه عشان والوظيفه. انا بشتغل حاليا فريلانسر بس مش عاجبني شغل الفريلانسر، يوم و10 لا. فنفسي اطلع التحق بوظيفه حلوه، وان شاء الله كمان على قولتك نفتح شركتنا الخاصه وليش لا. ان شاء الله تقدر تعمل ده. انا الحمد لله معايا اكتر من متدرب، يعني كان في ممكن اذكر لك 5 أو 6 اشخاص عندهم شركاتهم الخاصه دلوقتي وشغالين. طيب نسمع احمد عصام. اتفضل يا احمد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا باشمهندس؟ اهلا بيك يا فنان. انا تقريبا
مثلا ابتديت في المجال من 6 شهور. حلو تمام. حلو. قبل كده كان عندي فكره عن المجال قبل كده من سنين، بس ما كنتش بمارس المجال. تمام. كان عندي فكره عن ادوات بسيطه تمام. قبل كده، قبل 6 شهور دول. حلو تمام. حلو. بس فانا يعني خلال ال6 شهور دول رجعت تاني بقى على النت، على ادوات، وشفت كام كورس كده وجبت شغل لنفسي. ازاي؟ كنت بخش لا الاول قبل ازاي بتشتغل على برنامج ايه؟ فوتوشوب. انا اساسي فوتوشوب، لكن حلو. انا اعرف برضه على الستريتور الادوات شويه. حلو. تمام. تمام بس تمام. الفوتوشوب هو الاساس. حلو. السوشيال ميديا اكتر. تمام. انا اصلا يعني اشتغلت تسويق الكتروني شويه، فليه في التسويق شويه، بس انا ما كنتش بعمل اعلانات مموله ولا الكلام ده. انا كنت بعمل حاجه تاني، كنت بخش على الصفحات اللي هي تصميمات، يعني بدات تصميمات فيها ومش حلوه، او اللي بيعمل الاعلان بيجيب مثلا صوره من على النت او تصميم سرقه من حد كده. كنت الناس اللي زي دي كنت بكلمها ماشي، وبعرض عليها ان انا اعمل لها الشغل بتاعها. ممتاز. لا اعمل شغل احترافي. ممتاز جدا. مبتدئ ولا الكلام ده كله. ممتاز ماشي. جدا. أنا في النهايه هو ليه الشغل اللي بياخده. وفعلا في ناس استجابت، وفي ناس نفذت معايا وخدت مره واثنين وثلاثه. يعني انا معظم اللي اشتغلت معاهم هم مش كتير، بس اللي بشتغل معاه بستمر. حلو قوي. تمام. حلو قوي. دي طريقه رائعه في ان انت تجيب عميل. حلو. انا حبيت اقول الجزئيه دي لان انا في هنا استاذه بسنت كانت بتقول ان الموضوع كان فيه صعوبه وكده. لا هو الواحد لو حضرتك سامعني؟ سامعك اتفضل. يعني من خلال تجربتي، انا بتكلم عن خلال تجربتي، ان الواحد ممكن يختار الشريحه اللي تناسب المستوى اللي هو فيه. انا مش هروح مثلا احط مثلا اكلم مثلا شركه كبيره او كده. لا، انا في ناس بتبقى مثلا بتشتري مثلا منتجات وتعمل اعلانات مموله وكده. الناس دي ما بتبقاش، يعني بيبقوا مثلا شغالين من البيت او عندهم مكتب صغير، ممكن يقبلوا بتصميمات متوسطه. مظبوط. تمام. ومبسوطين بيه جدا كمان. مظبوط. تمام. بس فانا في ناس كتير جدا بكلمها، محدش والله بيقول لي حاجه وحشه. يعني يقول لي يا اما يقول لي اوكي، يا اما يقول لي لا متشكرين، عندنا المصمم بتاعنا بس. خلاص. صح. ماشي. الله ينور عليك. بس دي هو الفكره يا احمد، انت فعلا ممكن يكون عندك حق. هي بسنت، لان انا عارف هي المنطقه اللي فيها منطقه فيها شركات كبيره جدا، فممكن يكون فعلا صعب ان انت تقدمي في شركات يا بسنت من الموجوده حواليكي، لان هم عندهم اوريدي مصممين بيبقوا محترفين. المكان اللي انت فيه ده فيه شركات كبيره جدا بينافسوا بعض كلهم. فممكن فعلا زي ما احمد قال دلوقتي، ان انت مش لازم تدوري على الشركات الكبيره اللي تشتغلي معاها. ممكن في خلال المنطقه اللي انت فيها تشوفي العملاء اللي مثلا اللي عندهم مطعم او كافيه او محل مثلا، اعزكم الله، احذيه او ملابس او الكلام ده، وتقدري تشتغلي معاه بشكل حتى لو براتب او مش براتب بقى، يعني باجر منخفض شويه في البدايه، بحيث ان انت تقدري تعملي شغل كتير كويس. وبعد كده هتختاري بقى الشغل الاحترافي اللي انت عملتيه من ضمن الشغل ده كله وتعمليه في البورتفوليو بتاعك. فشكرا يا احمد ليك على الكلام ده، فعلا دي طريقه كويسه جدا ان انت تجيب بيها شغل. العفو يا باشمهندس. كمل يا احمد، كمل ربنا يخليك. انت قلت ان انت شغلك اغلبه كله سوشيال ميديا، مظبوط؟ طيب شغل المطبوعات بالنسبه لك؟ انا شغل، انا ما قابلنيش حد طلب مني مطبوعات. تمام. ما قابلنيش، عشان كده ما اشتغلتوش. بس انا يعني اوريدي عارف الرولز بتاعته، عارفها. تمام. يعني تمام. الاساسيات بتاعت المطبوعات عارفها. وبرده في حاجه معلش انا عاوز اقولها لو تسمح لي يعني. اتفضل. انا اخويا برنتير، يعني بيتبع لكل المكن. المكان اللي هو شغال فيه يعتبر من اكبر الاماكن في المنطقه. حلو جدا. حلو جدا. هو بيقول لي ان كل المصممين اللي عندهم كلهم ما عدا واحد، كلهم شغالين على الستريتور. ممتاز. واحد بس اللي شغال على فوتوشوب. ممتاز. فده ياكد كلام حضرتك ان لا، الستريتور ممكن بيطلع الشغل. ودي ده من مطبعه من اكبر المطابع اللي موجوده عندنا في المنطقه. كلامك مظبوط جدا. هي الفكره ان اغلب المصممين كانوا بيخافوا
بيخافوا من الاستليتور، بيفكروا ان ادواته صعبه او ان هو برنامج صعب. لكن الناس اللي بتخش المجال بتخش الاستليتور وتتعلمه، لو هو حتى كان معاه بيشتغل على الفوتوشوب، بيلاقي ان البرنامج سهل جدا طالما هو عنده، لان برامج ادوبي كلها هي عيله كلها واحده، فبتلاقي الادوات قريبه من بعضها. فطالما هو عنده فكره كويسه على الفوتوشوب، لما بيجي يدخل الاستليتور بيلاقي الموضوع، هو في الاول بيكون عنده رهبه من الموضوع، متخيل الموضوع صعب لان هو متعود على الفوتوشوب. لكن لما بيدخل في المجال بيلاقيه اسهل من الفوتوشوب. وكتير ناس من اللي كانوا بيتدربوا معايا وناس كتير من اللي اعرفهم لما دخلوا الاستريتور بيقولوا في البدايه كنا خايفين منه، لكن لما بدانا بعد كده نشتغل عليه لا، لقينا الموضوع لذيذ وسهل وبالعكس كان سهل في الاستخدام يعني. فده كلام، ده ياكد برضو كلامك يا احمد. طيب ندخل بعد كده على احمد جمال. اتفضل يا احمد. السلام عليكم. انت نمت ولا ايه يا بطل؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صوتي واضح كده؟ واضح جدا. تمام. اهلا بحضرتك يا باشمهندس. اهلا بيك يا احمد، اتفضل عرفنا بنفسك. انا احمد جمال، عندي 32 سنة. تمام. ما شاء الله العمر كله. مجال الجرافيك انا كنت اشتغلت من حوالي مثلا 10-11 سنة كده في مكتب دعاية واعلان اسمه ايتو ام. تمام. كنت شغال فيه، يعني اشتغلت فيه، كنت شغال فيه يعني ايه، يعني خدت كورس جرافيك، وكنت بدأت في بداياتي ان انا يعني اشتغل مصمم. بعدين طبعا انا اصلا البلد بتاعتي اسمها الوادي الجديد، فبعد كده حصلت الثورة فاضطريت ان انا انزل البلد يعني. فطبعا سبت المجال كله بقى، فاتجهت بقى للتجارة وكده. بدأت بعد كده كل ما اخد كورس واحاول ان انا اشتغل، يعني بدأت ايه، اخد الكورس يعني ابدأ كده اظبط نفسي، الاقي نفسي سبت الموضوع واتجهت للتجارة بتاعتي هي. فبدأت كده رايح جاي لحد ما جيت بقى ايه، قلت لا مش هينفع، لازم بقى اخد عهد على نفسي ان انا يعني اكمل. يعني انا اصلا طبعا كل ما باجي ببدأ من الاول. انا حتى التولز نفسها ببقى نسيت يعني بنسبة مثلا 95% من كل حاجة، سواء فوتوشوب أو إليستريتور أيا كان. فبعد كده يعني جيت من حوالي مثلا يعني 4-5 شهور كده، وبدأت خدت الكورسات تاني. ويعني الحمد لله المرة دي عندي عزيمة إن أنا أكمل يعني إن شاء الله. حلو جدا، حلو جدا. بعدين بدأت يعني أخد كده بعض الحاجات وأطبقها، وربنا كرمنا بحضرتك يعني إن إحنا نبدأ مع حضرتك كده. ربنا يخليك. العفو العفو، ربنا يبارك فيك. الله يبارك فيك. خلاص ان شاء الله يعني ايه، باذن الله اوعدك ان انت من الكورس ده، بس انت توعدني بوعد تاني. انت ان شاء الله معانا في الكورس، لو استمريت معانا باذن الله هتلاقي مستواك اتحسن بشكل كبير جدا بعد الشهرين، وهتلاقي بقى عندك خبرة كويسة جدا في المجال. بس انت تاخد عهد على نفسك وتوعدني ان انت يكون عندك عزيمة واصرار وما ما تكسلش تاني. لا ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله باذن الله. بالتوفيق يا احمد، وخليك معانا تابعنا. بعد كده مين؟ سلمى اللي ما اتكلمتش. سلمى اتفضلي يا سلمى. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اهلا بيك يا سلمى. اهلا بيك. انا اسمي سلمى عصام، عندي 24 سنه. اخدت كورس برضه في الفوتوشوب ازاي او الاستريت والديزاين كده من سنه 2017، وبعد كده بشويه برضه حاولت اعمل شويه تصميمات بس ما اشتغلتش بيه برضه خالص. تمام. كل فتره كنت بحاول يعني اخد كورسات فيه او ان انا احسن نفسي عن بس برضه ما اشتغلتش. يعني انت ما اشتغلتيش في المجال خالص لحد دلوقتي؟ لا يعني كنت بصمم مع نفسي بس. صممي بس تصميمات مع نفسك بس. طيب تصميماتك اللي كنت بتعمليها على بس من فتره نعم يعني مش كتير كمان، يعني سبت فترات كبيرة. يعني أنا واخدة في آخر 2017 وفي 2018 كده، فبعدها برضو قعدت استنيت شوية وبعد كده برضو سبته ورجعت له تاني. تمام. طيب اشتغلتي على الفوتوشوب والإليستريتور ولا الفوتوشوب بس الشغل اللي عملتيه؟ لا ما عملتش خالص شغل غير الفوتوشوب. فوتوشوب بس. خدت الكورس اللي أنا خدته كان يعني إيه، خدته في 3 بطولات. اللي في
3 برامج أصلاً. فانا اشتغلت عليهم هم ال3 بس ما عملتش بالاستريتور والديزاين يعني. بس عندك فكرة عن الادوات في البرنامجين التانيين الاستيليتور والانديزاين؟ احنا بالمناسبة يا شباب هناخد برضو جزء في الانديزاين، ازاي تعمل كتالوج، ازاي تعمل كتاب، ازاي تقدر توزع برضو التصميم بتاعك في الانديزاين. لو انت هتعمل البيجز ازاي، في حاجات كده هناخدها في الانديزاين دي بتفيد لو حد هيصمم كتاب او هيصمم كتالوج في كذا صفحة، بيكون اسهل في التعامل من الاستيليتور. وفي ناس بتصمم الكتب والكتالوجات والحاجات ديت، المطبوعات دي بيصمموها من خلال الاستيليتور، وفي ناس بتعملها الفوتوشوب. بس طبعا كل برنامج ليه زي ما احنا قلنا ميزة عن البرنامج التاني، تقدر تستفيد من المميزات بتاع كل برنامج. بس في البداية حاول تركز على برنامج واحد، ما تشتتش نفسك في كل البرامج وتتعلمش كل حاجة في كل برنامج. خد فكرة عن كل برنامج بس ركز على مجال واحد على برنامج واحد يعني تحترفه. انا خلاص اركز في الفوتوشوب، يبقى انا هحترف كل ادوات الفوتوشوب، اقدر اطلع منه شغل كويس جدا. بعد كده انتقل بقى لبرنامج تاني، حبيت بقى بعد كده ان انا اخش على ادوب بريمير او ادوب افتر افكت، يبقى انا خلاص عندي خلفية كويسة في الادوات عموما. لان برضو بريمير او افتر افكت او البرامج التانية هتلاقي برضو في جزء من ادوات الفوتوشوب وادوات الاستريتور وادوات الانديزاين، فهتلاقي الموضوع برضو كله ايه، لان هي زي ما قلنا هي عيله واحده، الشركه هي شركه واحده، شركه ادوبي، فبتلاقي فيه يعني تشابه شويه في الادوات. الافضل ان انت تركز في برنامج الاول، تركز في برنامج زي الفوتوشوب او الاستريتور او الانديزاين، اي برنامج منهم تحترفه الاول، وبعد كده تدخل على البرنامج اللي بعده. طيب شكرا يا سلمى، وخليكي معانا تابعينا. في حد تاني ما اتكلمش يا شباب؟ فيش حد تاني ما اتكلمش تقريبا.